بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا. الله. وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. ما شاء الله. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا. الله ما شاء الله. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا. ما شاء الله ما شاء الله. سبحان الله. الله. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا. الله ما شاء الله. الله ما شاء الله. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن. الله سبحان الله. وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. صدق الله العظيم. تفسيرا يوم يقومون चकने वाले. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن
يوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. الله ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله. إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. صدق الله العظيم. ما شاء الله.